إذا كنت تريد المشاركة في محتوى القناة، يمكنك الاختيار بين هذه الكتب الثلاثة لنقدمه في حلقات قادمة. تقدم لكم أوديو تاب ملخص كتاب خرافة الكاريزما لأوليفيا فوكس كاباني، الجزء الثالث والأخير. الفصل 10: مواقف صعبة. قد تصادف في بعض الأحيان حالات غير شائعة، حيث يتطلب كونك كاريزمياً فيها تكتيكات خاصة. تلك الحالات على سبيل المثال هي التعامل مع أشخاص صعبي المراس، أو إيصال أخبار سيئة أو انتقادات. ستتعرف خلال هذا الفصل على كيفية الحفاظ على الكاريزما على الرغم من كل الظروف المزعجة. الإجراءات الواجب اتخاذها: التعامل مع أشخاص صعبي المراس. إن التعامل مع هؤلاء الأشخاص قد يتطلب استخدام استراتيجيات أخرى بالإضافة إلى كل ما تعلمته عن الكاريزما. التعليمات: جرب إحدى الوسائل التالية. استخدم استراتيجية فرق تسد. عندما يكون عليك إقناع مجموعة من الناس، بدلاً من محاولة إقناع المجموعة بأكملها في وقت واحد، اجتمع مع كل منهم على حدة وعدل كاريزمتك حسب كل شخص. تذكر أن لديك تحت تصرفك أنواعاً مختلفة من الكاريزما يمكنها صنع المعجزات إذا أحسنت استخدامها. استخدم تقنية تأثير بان فرانكلين، وبدلاً من تقديم خدمة لشخص ما، اطلب منه معروفاً. عندما يقوم الناس بتقديم خدمة لك، تقوم عقولهم بتبرير الجهد المبذول بأنه حب منهم لك. يمكنك على سبيل المثال أن تطلب نصيحة. يجب الإشارة إلى أن هذا قد لا ينجح إذا طلبت رأيهم فقط. عبر عن التقدير الصادق. يجب أن تكون صادقاً حقاً، وإلا فيمكن أن تعمل هذه التقنية بشكل عكسي. الأشخاص الذين تظهر لهم تقديرك سوف يبدأون برؤيتك كشخص ساعدهم على الإنشاء. هذا الشعور الخاص بالملكية سيجعلهم يشعرون بمسؤولية أكثر تجاهك. عندما تتعامل مع شخص صعب جداً، ادخل في حالة من التعاطف وابق فيها. التعامل مع شخص صعب جدا يمكن أن ينشط نظام الضغط الخاص بك، ولا تكمن أفضل طريقة للتعامل مع ذلك في محاربته، بل في الدخول في حالة من التعاطف. اتخذ إجراء. تعلم كيفية توصيل الأخبار السيئة. من السهل جدا إيصال الأخبار السيئة بشكل فظيع. إذا لم تفكر فيما يفكر به الشخص الآخر، يمكنك ارتكاب الكثير من الأخطاء في رسالتك، ونتيجة لذلك ستجعلهم يربطون معك الكلمات والمشاعر السلبية. التعليمات: حاول اختيار المكان والوقت المناسبان لإيصال الأخبار السيئة. من الناحية المثالية، ينبغي أن يكون اختيارك مريحاً للشخص الآخر قدر الإمكان. افعل ما بوسعك لزيادة راحته. إذا كنت تستطيع الانتظار 24 ساعة قبل إيصال الخبر، قم بذلك. سيجعلك هذا أكثر استرخاءً وفكراً. لغة الجسد هي المفتاح. توصيل الأخبار السيئة يجب أن يتم بطريقة دافئة، باستخدام الرعاية والاهتمام والفهم والتعاطف. لغة جسدك أهم بكثير من كلماتك. أظهر للشخص أنك تفهمه. أظهر أكبر قدر ممكن من كاريزما اللطف. اتبع الخطوات التالية. أدخل نفسك في الحالة الصحيحة. احصل على التعاطف والتراحم حتى تتمكن من عرضه من خلال لغة جسدك. ضع نفسك في مكان الشخص الآخر. تخيل بتفاصيل دقيقة ما يفكر ويشعر به. انقل التعاطف من خلال تعبيرات وجهك، نبرة صوتك وكلماتك. اتخذ إجراءً. تعلم كيف توجه النقد. في أغلب الأحيان لا يكون توجيه النقد شيئاً ممتعاً، تماماً مثل الذهاب إلى طبيب الأسنان أو دفع الضرائب، ولكنه شيء يجب أن تفعله. هذه هي الطريقة للقيام بذلك دون إيذاء الشخص الآخر، حتى لا يربط بك أي مشاعر سلبية. التعليمات: الخطوة الأولى: التحضير. حدد الوقت والمكان المثاليين. على الأرجح تريد إيصال الرسالة في أقرب وقت ممكن، فقط تأكد من أن الشخص في حالة عاطفية وجسدية متقبلة. ادخل في العقلية الصحيحة، سواء الشفقة أو التعاطف. يمكنك استخدام كاريزما التركيز أو اللطف هنا، واحرص على تفادي كاريزما السلطة في مثل هذه المواقف. قم بتحضير قائمة ببعض النقاط الرئيسية لتسليمها. على أن تكون القائمة محددة جدا.
إن إعطاء عدد أكبر مما ينبغي من النقاط من شأنه أن يربك الشخص. والتحدث بشكل عام قد يكون خطيراً. كن محدداً. انتقاد السلوك وليس الشخص. ركز على السلوكيات الملاحظة والحقائق المؤكدة. الخطوة الثانية: التوصيل. ابدأ بشيء إيجابي. عبر عن حقيقة أنك تقدر الشخص وأنك تهتم لأمره. والواقع أن هذه الخطوة الأكثر أهمية. أوضح نقدك بأكثر الطرق إيجابية. أوضح كيف يمكن للشخص أن يحسن سلوكه وتجنب القول بأنه مخطئ. اجعل الشخص الآخر يشعر بشعور طيب. هذا ما يعنيه أن تكون محاوراً كاريزمياً. اجعل لغة جسدك أكثر جاذبية. ادخل في حالة حسن نية. أنهي النقد بطريقة إيجابية. يميل الناس إلى تذكر البداية والنهاية أكثر، لذا عليك أن تجعل النهاية رائعة. راجع معه الخطوات التي ستتخذ لتحسين الحالة. كن بناءً. أعط الشخص التقدير. امدحه على أقل جهد جيد. قدم مستقبلاً إيجابياً. تحدث عن شيء تتطلع إليه في المستقبل. اتخذ إجراءً. تعلم كيف تعتذر. يرتكب الجميع أخطاءً ويخفق الجميع أحياناً. عندما يحدث ذلك معك، تعلم كيف تعتذر بشكل جيد. التعليمات: ادخل إلى الحالة العقلية الصحيحة. اغفر لنفسك. نعم، هذا صحيح. وبهذه الطريقة سوف تتجنب أن تكون مفرطاً في الاعتذار أو الخضوع أو أن تشعر بانعدام الثقة. دع الشخص يسمع الندم من صوتك ومن جسدك. وكلما كان خطأك أعظم، كلما كان عليك أن تسعى إلى تحقيق لمسة شخصية أكثر. استمع إلى الشخص الآخر. دعه يخبرك بما يريد. استمع إليه بحذر وكن حاضراً تماماً. انتبه لما يقوله ولا تفكر في جوابك. تنشيط النوايا الحسنة. ادخل في المحادثة بعقلية ساعدني على فهم كيف ترى الأشياء. اتخذ إجراءً. الفصل 11: تقديم العروض بكاريزما. يحتاج التحدث أمام الجمهور استخدام العديد من أنماط الكاريزما. سنتطرق في هذا الفصل إلى المزيد من التفاصيل حول كيفية استخدامها. إن التعليمات التالية تعمل على نحو جيد على مجموعات كبيرة أو صغيرة من الناس. الإجراءات الواجب اتخاذها: تعلم التحدث العلني. اعرف من تحاول إقناعه. يتمثل تقديم العرض الجيد في بناء رسالة كاريزمية. جعل الناس يحترمونك وفي التواصل مع جمهورك. أعرف بالضبط من تحاول إقناعه. يدور تقديم العرض حول إقناع الناس بشيء ما، فكرة، مبادرة أو مسار عمل. إذن لا شك أن تكون معرفة الجمهور الخطوة الأولى لتقديم عرض جيد. التعليمات: اذكر كل ما تعرفه عن جمهورك. ما الذي يعرفونه عن الموضوع وماذا يريد أن يتعلموا. اتخذ إجراءً. تعلم الحديث العلني. حدد فكرة واضحة تريد توصيلها. حدد فكرة واضحة. من الناحية المثالية يجب أن تكون قادراً على التعبير عنها في جملة واحدة. التعليمات: احفظ هذه الجملة الآن. كلما كان الأمر بسيط كان أفضل. لا تزد الأمور تعقيداً. اتخذ إجراءً. تعلم التحدث العلني. إنشاء نقاط دعم للرسالة. إنشاء 3 إلى 5 نقاط دعم لهذه الرسالة. يواجه الناس صعوبة في معالجة أكثر من 4 نقاط. التعليمات: أنشئ هذه النقاط الآن. تعلم التحدث العلني. إضافة حكاية مسلية. لكل نقطة داعمة أضف حكاية مسلية. حقيقة ساحرة، إحصاءات مقنعة، استعارات عظيمة. مثال أو قياس. القصص لها تأثير قوي على الناس. التعليمات: فكر في نوع الأدوات التي يمكن استخدامها لتلائم الفكرة الرئيسية الخاصة بك. حاول أن تجهزها على الفور. اتخذ إجراءً. تعلم التحدث العلني. قم بإضافة شخصية مماثلة للجمهور. لجعل قصصك أقوى، قم بإضافة شخصية مماثلة لجمهورك واجعلهم مسلين لجعلها أفضل. التعليمات: تحقق من الشخصيات التي تستخدمها في قصصك. كيف يمكن أن تجعلها أكثر شبهاً بالجمهور؟ يمكنك التركيز على تشابه العصر، الجنس، التجارب، الصناعة إلى آخره. اتخذ إجراءً. تعلم الحديث العلني. عند استخدام الأرقام اجعلها شخصية. عند استخدام الأرقام والإحصائيات اجعلها شخصية بحيث يمكن أن يرتبط بها الجمهور. على سبيل المثال، قال ستيف جوبز ذات مرة:
شريحة الذاكرة هذه تحتوي على 12 جيجا بايت من الذاكرة، وهذا يعني أنها تحمل الموسيقى الكافية لك لكي تسافر إلى القمر ذهاباً وإياباً. التعليمات: غير الطريقة التي تقدم بها كل إحصاءاتك وأرقامك بحيث تتحدث إلى جمهورك وتقدم لهم فائدة حقيقية. اتخذ إجراءً. تعلم التحدث العلني. إنشاء مظهر كاريزمي. ملابسك أيضاً تحمل رسالة. على ماذا تريد أن تعبر ملابسك؟ القوة، الدفء، أم السلطة؟ التعليمات: ارتدي ملابس وأحذية مريحة. ارتدي ملابساً تشعرك بالثقة الجسدية. اختر ألوان الملابس بناءً على نواياك. الأحمر يفطن الجمهور. يظهر الأسود أنك جاد وأنك لن تقبل بالرفض. الأبيض يمجد الأمانة والبراءة. الأزرق تنبعث منه الثقة، وكلما كان أكثر قتامة كلما ازداد مستوى الثقة التي يثيرها. اللون الرمادي محايد جيد، وهو اللون النموذجي للأعمال التجارية. البرتقالي والأصفر لا ينصح بهما. اتخذ إجراءً. تعلم التحدث العلني. تدرب على عرضك حتى يصبح مثالياً. فقد اعتاد العديد من المشاهير مثل جيري سينفيلد وستيف جوبز على عروضهم حتى أصبحت مثالية. التعليمات: تدرب عليه حتى تشعر به بكل عظمة في جسدك. من الجيد أن يتم تسجيل كلامك أو حتى تصويره. راقب ما تسجله مرة أخرى. حدد كل الأصوات غير الضرورية والحركات التي لا تضيف شيئاً إلى الرسالة. إذا تم تصويرك، اطلب من 3 أشخاص أن يوضحوا كل الإشارات غير الضرورية. افعل نفس الشيء مع الصوت بالإشارة إلى جميع الأصوات غير الضرورية. يمكنك أن تتدرب مع جمهور أصغر أولاً. التدريب مع الجمهور مختلف تماماً عن تسجيل نفسك. إذا كنت تستعد لشيء أكبر، فكر في أن تفعل ذلك. اتخذ إجراءً. تعلم الحديث العلني. كن مرتاحاً على المسرح. يشعر المتحدثون الكاريزماتيون بالراحة أثناء وقوفهم على المسرح كما لو كانوا في غرفهم الخاصة. التعليمات: الشعور بالراحة على المسرح يسمى أيضاً امتلاك المسرح. تأكد من أن تتخذ وضعية واسعة. كن متوازناً تماماً على قدميك، وهذا سيجعلك تبدو واثقاً أكثر. تمرن دون منصة أو منبر محاضرات. البقاء خلف شيء من أجل تقديم عرضك يمكن أن يعطي انطباعاً بأنك تخشى أن تخاطر. احصل على الصوت المناسب لإظهار الثقة. قد يكون ذلك صعباً، وأفضل طريقة للقيام به هي تحديد مدى ارتفاع النظام الصوتي للمقاعد الخلفية قبل العرض. اتخذ إجراءً. تعلم الحديث العلني. أظهر الدفء. يسعى أفضل المتحدثين العلنيين إلى صنع جو من الدردشة الدافئة. التعليمات: تخيل الجلوس بجانب دار دافئة وسرد القصص لأصدقائك المفضلين حتى يشعر الجمهور بأنهم متميزون. تحدث كما لو أنك تشاركهم سراً ما. لجعل الناس يشعرون بالتميز، أعطهم ثانية أو ثانيتين من التواصل البصري. هذا في الواقع وقت كاف ليشعروا بإحساس من التميز خلال الخطاب. استخدم الاستراتيجيات الموصوفة في الفصل 5 من هذا الكتاب. اتخذ إجراءً. تعلم التحدث العلني. التوقف، التنفس والتمهل. حين تكون في موقف يثير التوتر، يصبح من السهل جداً أن تنسى العناصر المهمة مثل التنفس أو التوقف، وقد يؤدي الخوف من فقدان انتباه الجمهور إلى التحدث بسرعة كبيرة وبدون انقطاع. التعليمات: خلال عرضك التقديمي، لا تنسى التنفس والتوقف بين الحين والآخر. في نص خطابك بعد كل جملة يمكن أن تكتب: توقف، تنفس، أبطئ. هذا سيساعدك حقاً على تذكر القيام بذلك. اطلب من أحد الحضور أن يمنحك إشارة إذا ما اندفعت. من الصعب السيطرة على إيقاعك في حالات الضغط العالي. بعد تسليم نقطة رئيسية، توقف لبضع ثواني. هذا التوقف يتيح للمشاهدين معالجة الفكرة. عندما تنتهي بعد آخر كلمة لك، توقف للحظة وقل شكراً، وابقى حتى تنتهي فترة التصفيق. مارس هذه النصائح في موقف منخفض المخاطر أولاً. اتخذ إجراءً. تعلم التحدث العلني. صحح المسار بعد الخطأ. خلال العرض قد تقول شيئاً لا تريد قوله. الأمر الأكثر أهمية هو أن لا ترتبك.
يجب عليك إيقاف ردود الفعل السلبية لجسمك والعودة إلى مسارك. التعليمات: عندما تفعل أو تقول شيئاً غير مرغوب فيه خلال العرض التقديمي، قم بتصحيح المسار من خلال إكمال الخطوات التالية. أهم شيء هو أن توقف اندفاع جسمك وردود أفعاله وأن تعود إلى كونك كاريزمياً. تحقق من جسدك، تأكد من عدم وجود إشارات للتوتر. خذ نفساً عميقاً واستريح. تخلى عن الشعور بالوصم ولا تفكر بشكل درامي. إذا راودتك أفكار سلبية، تذكر أنها مجرد أفكار. اعثر على أشياء صغيرة لتكون ممتناً لها، على سبيل المثال القدرة على التنفس. تخيل لمدة 20 ثانية أنك تحصل على عناق كبير من شخص تثق به. اتخذ إجراءً. تعلم التحدث العلني. اتبع هذه القائمة المرجعية في يوم إلقاء الخطاب. اقرأ هذه القائمة المرجعية قبل خطابك لكي تتذكر أهم النقاط التي تم تفصيلها في الإجراءات الأخرى من هذا الكتاب. التعليمات: حاول الوصول مبكراً إن استطعت. المشي على خشبة المسرح للتصور وامتلاك المسرح. ادخل إلى غرفة هادئة قريبة واستخدم التصور للوصول إلى حالة من الثقة والدفء. توقف قبل أن تبدأ. عد ل3 وواجه الجمهور قبل أن تبدأ بالتحدث. خلال العرض، توقع أن تسير الأمور بشكل خاطئ. استخدم أدوات تصحيح المسار التي تعلمتها للتو. خلال خطابك، تذكر أن تتوقف، أن تتنفس، وأن تبطئ. لا تهرب من خشبة المسرح. ابقى لمدة بعد أن تنهي كل كلامك. اتخذ إجراءً. الفصل 12: الكاريزما في وقت الأزمات. في أوقات الأزمات، يتلهف الناس للحصول على الكاريزما، وهذا هو السبب في أنه وقت عظيم لكسب نقاط الكاريزما. الأزمة تضع القادة في دائرة الضوء، ويصبح الناس يراقبون كل تحركاتهم. الإجراءات الواجب اتخاذها: كن كاريزمياً أثناء الأزمات. تظهر الدراسات أن الناس يميلون إلى اللجوء إلى زعيم يتسم بالجرأة والثقة والحسم في وقت الأزمات. إن الأزمة تصنع عدم اليقين، ولهذا فإن البصيرة والإيمان والسلطة أدوات قوية للغاية هنا. التعليمات: كن هادئاً، أو على الأقل اظهر أنك هادئ. إن حالة ذهنك مرئية مباشرة في لغة جسدك. استخدم استراتيجيات من الفصول السابقة لتهدئ نفسك. عبر عن توقعاتك العالية. فكر في الأشخاص الذين تريد التأثير عليهم، وما هي المعايير التي ترغب في أن يرتقوا إليها أو أن يجتازوها. عبر عن هذه المعايير وكن واثقاً من قدرتهم على تحقيقها. حدد رؤيتك المستقبلية. امتلاك رؤية مستقبلية ليس كافياً، يجب عليك توصيلها. استخدم الأدوات من الفصل السابق لفعل ذلك بشكل جيد. كن جريئاً وحاسماً. اتخذ إجراءً. الفصل 13: الحياة الكاريزمية. حتى الكاريزما الجيدة قادرة على صنع المشاكل. كل نوع من أنواع الكاريزما له سلبيته الخاصة، ومن الجيد تعلم كيفية التعامل معها. على سبيل المثال، عندما يبدأ الناس في ملاحظة أنك ناجح، سيكون هناك أشخاص غيورين يتحدثون بشكل سيء عنك ويحاولون إسقاطك. وهذا يحدث لأن هؤلاء لم يعودوا في دائرة الضوء، ويشعرون بأنهم أيضاً يستحقون الإعجاب. إن الطريقة العظيمة للتعامل معهم هي إعطاؤهم شعوراً بالمشاركة في نجاحك. اجعلهم يشعرون أنك ناجح بسبب مساهمتهم. هذا سيجعلهم يهتمون بك أكثر ويفخرون بك. وعندما تكون دائماً في دائرة الضوء، أي عندما تكون قائداً، مديراً تنفيذياً أو نجماً، قد يكون من الصعب جداً أن تتعامل مع كل الاهتمام الذي تحصل عليه. محاولة أن تبدو قوياً جداً في كل لحظة قد لا تكون فعالة مثل إظهار ضعفك. نعم، هذا صحيح. فالزعماء الذين يعرفون متى يظهرون ضعفهم قد يصبحون أكثر جاذبية. الإجراءات الواجب اتخاذها: استخدم نظام الوقاية من الحسد لجعل الناس أوفياء لك وفخورين بك. أفضل طريقة لتجنب الحسد هي جعل الناس يشعرون بأن لهم تأثيراً عليك، بأنهم صنعوك، بأنهم مسؤولون عن نجاحك. إذا فعلت ذلك سيهتمون بك. التعليمات: من وقت لآخر، اكتب رسالة إلكترونية أو اتصل بأشخاص تعتقد أنهم قد يغارون من نجاحك. استخدم هذا الإطار لتكوين الرسالة.
التبرير: صنع ذريعة للاتصال بهذا الشخص، مثلا: كنت أتحدث إلى بن وذكرني بك. التقدير: أشكر الشخص على كل ما فعله من أجلك. قد يكون من الصعب أحيانا العثور على شيء يمكنك شكره عليه. فكر جيدا، هناك دائما شيء ما. الإفصاح: أفصح عن كل شيء. وضح بالضبط كيف ساعدك هذا الشخص. على سبيل المثال: أعلم أنك لم تكن مضطرا للقيام بذلك. التأثير: أخبره كم كان له أثر إيجابي عليك. المسؤولية: الخطوات الأربع السابقة ستجعله يشعر بالمسؤولية تجاهك. أعطهم أكبر قدر ممكن من الفضل. اتخذ إجراءً. استمعتم إلى الجزء الثالث والأخير من ملخص كتاب خرافة الكاريزما لأوليفيا فوكس كاباني.